السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأخوات، راه عرفت راسي راه كتعطلت عليكم، ولكن الأخوات عندي ظروف. المهم طلبوا الله سبحانه وتعالى يعاون كل واحد على ظروفه وعلى الحاجة اللي خاصه. أنا جيت الأخوات نوريكم كيفاش ديروا السورجي بيديكم، حيت الماكينة تاع السورجي غالية وما يمكنش الإنسان كل واحد يشري ماكينة سورجي، وكتصلح للخياطه وتتصلح حتى للسورجي، ماشي غير سورجي. بحال دابا الا ما بغيتيش دوزي هذا الخيط، ها هو اللي كتشوف فيه، ها هو فين هو، ها انا مدوزاه راه ما كيبانش تاع الماكينه. يمكن لك دوزي غير هذه، هي غير هاد السورجي. ها غنبداو على بركه الله، اللهم يسر. خليكم معايا لاخر الفيديو باش تشوفوا النتيجه ديال السورجي كيفاش داير. عندنا هاد البلاصه هي فين تنخشيو الخيط، ها هي، انا ما كتبان لكمش، ها هي فين تنخشيو الخيط ليبرا باش ما تضربوش تماره. انا نحاول تنبقى نبين لكم الخدمه. ها نتوما الاخوات كتردوا الخيط لهاد الجهه، كتجيو من تحت هاد الخيط هذا وكتخيطوا، كتطلعوا ليبره هكا وهو كيتعمل لكم هاد السورجي. ها هو ها نتوما الاخوات دابا هاد المكان مناسب، غير بشويه عليكم. انا مطوله الخيط بزاف باش ما نبقاش كنوب نركب ليبره، ولكن بالامكان ديالكم ديروا الخيط صغيور باش تغلبوا عليه. ها نتوما هذا هو السورجي اللي تخيطي به وفي نفس الوقت ديريه سورجي. ماشي كلشي عنده الامكانيات ديال باش يشري ماكينه تاع السورجي، خصكم تبتكروا من راسكم. وكيجي السورجي ديالها واعر، والخيط تقسموه على ديروه على ربعة الخيوط كما دايره انا. ربعة الخيوط ها هما راهم كيبانوا، حيت عندي القميجه فيها الكحل درت بالكحل، واللي بحال هكا عنده فيها القرونه يدير القرونه. المهم ديروا الخيط على حسب اللون اللي عندكم في ديك البياسه باش ما يبانش. ها انتم كان نضرب الضربه وكنكرز، من حدني كنضرب الضربه وانا كنكرز وهذاك السورجي بحال كيولي مهم اصلي. شوفوا ها انتم شفتوا من هنا خلاص ما كيبانش كاع، ها تيبان فيكسي. وهاد الخدمه عندنا من الداخل ما كتبانش. ها انتم خليكم معايا الاخر باش نوريكم النتيجه ديال خدمتنا. المهم تستافدوا، ما تنساوش معكم ال like والاشتراك وال partage مع صحابكم وحبابكم باش تعم الفائده. المهم الانسان ما يكونش اناني، يبغي يتعلم غير هو ووحدين اخرين ما يعرفوش. وهاد الخدمه تتكون في البيوت كاملين. مثلا عندك هي شي شرقه في شي تقشيره، ما غاديش نتسنى عاد نقلب نديها الماكينه باش يخيطوها لي ونلبسها. غنقلب التقشيره نتاعي وغندير لها الطريقه ديال السورجي وتفكروني غتجيكم واعره. ها انتم هاني غاده مع القميجه ديالي كندير لها السورجي. غنحاول نقرب لكم ضربه، نحاول نقرب لكم المعنى. كنعاون بصبعاني، والخيط اللي كان هكا يجيني مكمش تنجبدو. ها نتوما كنعاون هكا بصبعاني، كندفع وكنجر. انا كبرت الصوره باش تبان لكم الخدمه مزيان وقربتها لكم. دائما ردوا الخيط لهاد الجهه، بهاد الطريقة، وكتدخلوا الخيط من تحت، تدخلوا الابره من تحت الخيط وكديروا السورجي بهاد الطريقة. ها نتوما الاخوات، حتى حاجة ما هي واعرة. بغيتو تكفوا سربيته مثلا، عندكم الطرف بغيت تردوه سربيته، هذه هي الطريقة باش غادي تكفوه، هذه هي الطريقة باش غديروا لواحد السورجي ما يبقاوش دوك الخيوط ديالو مشنتفين، وكتولي السربيته غزاله. تمسحي بها كويسة، تمسحي بها potager. انسان يديبان. نتوما الاخوات راه ما كنشوفش مزيان باش نقرب لكم المعنى. دابا راني كبرت الصورة، كيبان لكم داكشي غليظ، وما هو لا بعد الصورة يبان لكم رقيق وما يبان لكمش، وتقولوا نتوما الخدمة خايبة وغليظه، ولكن راها دايرة، راها مدوزه لكم الخدمة. ها نتوما شفتوا، ما كاينلاتش انتي فلا والو، تحبكت الحبيك الساهل. كتمشيو ولا بغيتو تقربوا الضربة حتى اكثر من هكا، عندكم اتساع الخاطر، قربوا قد ما قربتوا الضربة مع الضربة كتتقن، تتولي متقونه الخدمة، ما كاينش تشنتيف، ما كاين حتى حاجة. وهذه راه تقدروا تخيطوا بها الثوب كامل. بحال دابا فصلتي كسوه وما بغيتي ديها لا لعند الخياط لا والو اللي يطرقها لك، بالامكان ديالك تطرقي راسك في دارك، تفصلي. الا كنتي كتعرفي تفصلي، ما كنتيش تعرفي تفصلي دفعيها لعند الخياط يفصلها لك، تجي تكمليها كاملة بهاد الطريقة. ها نتوما النتيجة كي دايرة. المهم انا نبعد لكم باش غادي نبعد الخدمة باش تبان لكم الخدمة كاملة. ها نتوما شتي الخدمة كي رقيقه وكي تتبان. ها نتوما ومن الداخل، ها نتوما كتشوفوا، ها نتوما من الداخل ما باينة حتى حاجة. ها شفتوا الخدمة كي دايرة متقونه ما فيها حتى حاجة. وهذه خلاص هاد الخدمة كتجي من الداخل. هذه شوف، اما احسن ديري لها هكا ولا تخليها كاملة مشنتفه. المهم هاني قربت نكمل، ها الشويه اللي بقالي، ها هو الشويه اللي بقالي. شوفوا كي كتكون محلولة وكيفاش تنسدوها. انا نقرب لكم الصورة شوية. ها انتم هانتوما الاخوات، ما خسرتو والو، راه ما مطفرينوش، حنا راه ما مطفرينوش عيد، كنتمناو نطفروه بالفضل نتاعكم، نتمناو نطفروه، راه ما مطفرينوش، غير كنحاولوا باش نطفروه. المهم ليس امر فضل منكم الاخوات، ما تنساونيش من like والاشتراك وال partage. ها انتم الاخوات، المهم كيما كتستافدوا حتى حنا بغينا نستافدوا منكم وبكم ان شاء الله نزيدوا القدام. وما بقى الا نقول لكم مع السلامة والى الملتقى والى فيديو اخر ان شاء الله. راه بقوة الاخوات بالله ما مطفريناش، ما بقيناش نلوحوا الفيديوهات، ما كنلوحوش مرة الفيديو حيت ما كاينش شي نتيجة، وكنتمناو ان شاء الله من القدام تكون شي نتيجة. وما بقى الا نقول لكم مع السلامة والى الملتقى والى فيديو اخر. قلتها لكم شحال من مرة، بسلامه، ما سخيتش بكم.